صباح الخير عليكم المتابعات الغزالات ديالي، لاباس عليكم؟ بخير، اموركم في امان الله. كما كتشوفوا دابا الحمد لله طاحت الشتيوه، واللهم لك الحمد والشكر يا ربي. دائما تنقولوا الله يرحم الشهداء ديالنا والله ينصر الناس ديال فلسطين، ونطلب لهم سبحانه وتعالى يرفع عليهم هذا البلاء. حسبي الله ونعم الوكيل. هادشي ما نقولوا، اللهم صل وسلم على الحبيب. شوفوا معايا، يعطيكم الستر، هاد الصباح سليعه اللي جات هاد الصباح، يلاه استفنا. شوفوا ليا هذه المليفه ليليان، خلاص la qualité ديال المليفه ليليان معروفه. اللوينات اللي دخلنا المحل هما هادو، نتوما كتشوفوا des couleurs فيها فنيونين. الناس اللي ما كتقدرش على المليفه ثقيله، هذه سخيخنه وخفيفه، مليفه ليليان. ها اللوينات ديالها، اللوينات فيها فنين كما تتشوفوا، noir، blanc cassé، fuchsia، vert، bleu roi، الترابي، orange، grenat، rose indien، ايضا blanc cassé، ال beige، noir، gris، ال vert. كاين هنا rouge brique، كاين gris مفتوح، كاين orange، كاين موف، كاين موطارد وزرق. هادي مليفه كاشمير، شي حاجة ممتازة للجلابه، اللي كيبغي جلابه سخيخنه في البرد دابا، جلابه كتجي اكثر من رائعه. غنحاول نحط لكم واحد l'échantillon ديالها دابا، من مور ما نكمل هاد la vidéo هكا بالتصويره غنزل لكم l'échantillon ديال المليفه ليليان كيفاش كتطلع غزاله ما شاء الله. شوفوا لي اللوينات اللي فيها، هانتوما اللوينات فنين. وعلى فكرة هذه كنجيبو فيها حتى ديال الرجال، غير الرجال كنديرهم 3 متر والعيالات كندير لهم 2 متر ونص اولا 42. الجلابه كتطلع غزاله غزاله غزاله. ليا تشكيل سخيخن سخيخن هذا وخفيف، فيه هاد ال rose indien، فيه bleu marine، فيه moutarde، ال vert، ال beige وال noir. جبت فيه هاد 6 الحبات. كما كتعرفوا المحل ما كنبغيش دابا نجيب سلعه كثيرة، كنجيب شوية شوية، كنجيبوا شكيلات وكنعاودوا نوعوا باش الزبناء يبقاو على خاطرهم، ما يكونش كلشي لابس بحال كلشي. donc هانتوما كتشوفوا هاد الثوب هذا ديال ال carreau فيه شكيلات جوده عالية. هادو التويبات ديال l'export جوده عالية تبارك الله، وسخيخنين فنين. شوفوا لي الشكيلات اللي فيهم كيفاش عاملين. ها اللوينات هادو كلهم des robes manteau، جليلبات واقفين، des vestes، كتلبسي منهم اي حاجة، manteau، veste، جلابه رومية، veste قصيصره، جلابه بلدي فتيحات في الجناب، تيجيو فنين فنين. هادو الشكيلات ديالهم هما هادو. شوفوا لي هاد ال carreau هذا، شوفوا لي هاد الكاشمير هو carreau. ما نعاود لكمش على الروعة ديال هاد الثوب هذا، واخا نعاود لكم ماشي فحال انكم تلمسوه وتعرفوه. فيه واحد la qualité غزاله، جاي سخيخن ورطيطب وممتاز جدا. هذا رومي كيدار به اي حاجة، كتجي به جلابه قصيرة ب les bottes كتجي كتحمق. الناس اللي كتعشق الجلابه القصيرة ب les bottes، وكتجي به حتى هو des vestes، كيجي به جاكيطه، كتجي به قميجه، كيجي به قميجه طبعا غليظة دابا كتلبس مع سروال الجين، كتجي به اي حاجة اي حاجة اي حاجة كيمكن لك تصوبيها بهذا. تويبات ال carreau كما تتشوفوا ها هما تويبات ال carreau. شوفوا لي داك الثوب الفوقاني راه عندي منه، انا خديت منه، لبست منه، انا درت منه جاكيطه veste طويلة ب les boutons وطلع حتى يحمق، عرفتي فيه واحد الجودة عالية وسخون. هذوك التويبات هانتوما كتشوفوهم هما. مرحبا بكم، اهلا وسهلا بكم. هذه حتى هي مليفه كاشمير، غير طوها لي البنات في جهة واحدة اخرى ما شفتهاش. مليفه كاشمير حتى هي كتجي غزاله. هادو ديال ال diagonale ما ديرش غلاط بزاف. ما غلاط بزاف، لا اللي سوق. وأشبه بشحم قريب من مادة الشمع التي ينبغي إزالته. المهم 20 المجموع ديال 21 مجموع، صافي بشويه. كلشي. كلشي باقي غير ذوقو. 4 6، يلا دابا عندك 8. ان شاء الله شتا دابا عاد البدايه. يا ربي حنا الشتا يا ربي. يجينا الشهر واحد. وكيف تعطيني انطباع عن طبيعة المعركة القادمة في ظل